أهلا بيكم. قصة النهاردة عن طفل بريء كان مليان طاقة وحياة، لكن في لحظة واحدة كل حاجة اتغيرت وسبب حزن كبير لأهله وكل اللي سمع القصة بتاعته. حمزة كان طفل مليان نشاط وكان بيروح المسجد وكان بيحفظ قرآن وكان بيحب يلعب رياضة. حتى والده كان بيقول انه كان قوي جدا لدرجة انه كان بيصارع على الهزار وما كانش بيقدر عليه على القوة بتاعته. يعني كان ما شاء الله طفل كان ربنا حافظه وكان شكله هيبقى له مستقبل كبير. في يوم عادي جدا رجع حمزة من المسجد بعد ما صلى العشاء وحفظ الجديد مع الشيخ بتاعه. لما رجع البيت أكل اندومي وسناكس، هو كان بيحب ياكلهم جدا. بعدها بنص ساعة تقريبا بدأت الكارثة، وهنا اللي احنا بنتكلم عليه هو ايه سبب وفاة حمزة. بدأ حمزة يرجع ويتوجع بشكل مش طبيعي وكان بيصرخ ويقول الحقوني أنا هموت. باباه أخده بسرعة على مستشفى قريبة من مكان هما في منطقة المرج في محافظة القاهرة. الدكتور قال من غير ما يكشف انه ده التهاب في جدار المعدة، واداله محلول ومسكن وحقنة للترجيع لانه كان بيرجع بشكل شديد. لكن للأسف حالته ساءت جدا ووشه بدأ يزرق، والولد فقد كل القوة بتاعته. يعني احنا قلنا ان الولد ده باباه كان بيقول انه كان قوي جدا، لا بقى مش قادر يمسك نفسه ولا اعصابه. فطبعا الاب جري بيه على مستشفى تانية بعد ما الممرضين هناك قالوا له خد ابنك وروح بيه في مستشفى تانية، لان المستشفى دي كانت حكومي فهو راح بيه على مستشفى خاص. وهناك قالوا له ممكن يكون عنده تسمم، فعلشان كده لازم تروح بيه في مركز السموم في الدمرداش، ده افضل علشان يشخصوا حالته صح. طبعا علشان نروح من المستشفى بتاعته للدمرداش الوقت دوت اخد تقريبا ساعتين معاهم. هو والده بيحكي قصة حمزة وبيقول ان حمزة كان بيصرخ طول الوقت دوت، يعني كان عمال يقول لهم الحقوني الحقوني انا هموت. طبعا لما وصلوا لمركز السموم حطوه على الترولي وفجأة صوته سكت خلاص. حمزة كده راح، وقال انه والده قال انه شهق جامدة، وبعد كده جسمه سكن تماما وسكت حمزة من الصريخ اللي كان بيصرخه. حاولوا هناك في المستشفى الدمرداش ينشطوا قلبه، لكن للأسف خلاص روحه طلعت للأسف، ولا حول ولا قوة إلا بالله. الأب طبعا علشان يعرفوا الملابسات ما استسلمش، والشرطة والنيابة جم طبعا واتدخلوا في الموضوع. والشرطة طلبت من والد حمزة انه يشوفوا الترجيع بتاعه ويدوروا على اكياس الاندومي، لان في المستشفى قالوا له ان يعني ايه اخر حاجة كان واكلها. فقال لهم هو كان واكل الاندومي، على الرغم ان هم اول ما راح خالص قالوا ان حمزة ده واخد مخدرات او حاجة فيها سموم يعني. فهو قال لهم ابدا ابني مش كده خالص، وابني حافظ للقرآن وما عندناش ابدا حتة انه ياخد مخدرات، دي كانت مستبعدة تماما. ولكن هم ما كانوش مصدقين والده، عملوا له وهو متوفي يعني عملوا له 7 تحاليل علشان يأكدوا منها طبعا مخدرات، علشان يتأكدوا فعلا ان اللي في دمه واللي في جسمه ما يبقاش مادة مخدرة. واكتشفوا فعلا ان ما كانش ده مادة مخدرة، وانه من الاكل اللي اكله، وهو طبعا زي ما قلنا الاندومي والسناكس اللي اكلها. النيابة طلبت من والده التشريح، يعني قالت له ان احنا هنشرح جثة الولد علشان نعرف الاسباب او السبب الرئيسي للوفاة. ولكن الاب كان يعني مش راضي وكان مصر ان لا انا هدفن ابني وخلاص، لكن قالوا له عشان ما تضيعش حق ابنك وعلشان نعرف ايه ملابسات الموضوع، يعني هو اكيد في حاجة كلها مسممة هي اللي عملت له كده، ما تضيعش حق ابنك. فهو الاب قال ان انا استسلمت لقضاء الله وخلاص، واخدوه فعلا على مشرحة زينهم، وهناك شرحوا الجثة بتاعته وبعد كده عشان يعرفوا الاسباب، وفعلا طلع السبب هو من الاندومي اللي اكله. وبعد كده والده اخده وصرحوا بالدفن والدفن، وعرفوا فعلا ان هو ده السبب الحقيقي للوفاة. اللي كان يعني كويس في الحكاية ان وزير الداخلية بنفسه كان بيتابع القضية دي، وامر بانه يجيبوا الولد اكل من اخر مرة منين، من يعني انه محل بقالة اللي كان بيجيب منه الاندومي هناك في المنطقة بتاعته. وفعلا راحوا لمحل البقالة دوت وشمعوا له لصاحب المحل بتاعه، لان طبعا واخدوا كل الكراتين بتاعة الاندومي اللي فيها.
علشان يحللوها طبعا، وكان وزير الداخلية مهتم، فدي طبعا وقفة كويسة للداخلية مشكورين عليها. الأب بيشكر طبعا الداخلية وكل الضباط اللي كانوا واقفين جنبه وكانوا بيساعدوه في القضية بتاعته. الأب كتب قصة ابنه دي على صفحة الفيس، وكانت يعني قصة مؤلمة جدا للولد دوت. وقال أنا يعني بكتب ده علشان تاخدوا بالكم من ولادكم، وإن تبعدوا ولادكم عن الأكلات دي. وفعلا احنا كمان من خلال الفيديو ده أنا حابة يعني نقول لكم إن الولد دوت عنده 13 سنة، يعني لسه طفل، وبنوعيكم ان دي قصة حقيقية، لان في كتير بيقعدوا يقولوا لا ده هم ناس بتتكلم كده وخلاص، وشركات بتضرب في بعض علشان خاطر ما ناكلش الاندومي. لكن صدقوني والله دي بتحصل منها كوارث، وناس كتير يعني وبالذات اطفال بتتوفى. وكتير بيقولوا يعني حتى في مركز الأورام والأمراض السرطان أعوذ بالله كلها بتيجي من أكل الإندومي. فإحنا يعني بلاش ان احنا نودي ولادنا للتهلكة، ونحاول نبعدهم فعلا عن الاكلات دي. وفي الاخر طبعا والده بيطلب من الناس كلها ان ربنا يصبره ويصبر والدته، وان يرحم الطفل حمزة. احنا كمان بندعي له ربنا يرحم حمزة يا رب، ويصبر والده ووالدته. وبنسألكم الدعاء ليهم وللولد، ربنا يرحمه، إنا لله وإنا إليه راجعون.